بالنسبه لنا كباحثين، المصادر فين كنجيبو لي ريفيرونس ديالنا خصنا نردوا لها مزيان البال. خصها تكون مصادر قويه باش حتى الارتيكل ديالنا يكون قوي. بالنسبه لاحسن المصادر هما سيونس ديريكت، كاين اي 3 اكسبلورر، كاين من بعدها سبرينغر اللي غادي نهضروا عليه اليوم، كاين جوجل سكولر، هذا هابط شويه ولكن نقدروا نرجعوا له، وكاين سيهاب. سيهاب هو السيت اللي كنتيليشارجي منه لي زارتيكل غراتويتمون. هذا السيهاب ديما عندي كيبقى بحلول. دونك اليوم غادي نهضروا على سبرينغر. سبرينغر لينك سي ان سيت تابع ليديتور سبرينغر، واللي فيه غادي نشوفوا فيه تقريبا 10 ديال المليون ديال لي ريسورس، من بيناتهم دي زارتيكل، شابيتر، ريفيرونس، بروتوكول اي فريمون دو كاليتي. يعني خاصكم تستعملوه في لي ديفيرون ديسيبلين كما كتشوفوا هنايا. هما لي ديسيبلين سوا البيو باغ اكزومبل بيوميديكال، الشيمي، ليكونومي، لينيرجي، الانجينيوري ايتترا. دونك كيفاش غادي نديرو باش نستخدموه؟ اول حاجه اللي ننصحكم بها هي تسجلوا في السيت. سجلوا في السيت من الاحسن في ان كومبوس، في لي بي ديال الكومبوس يونيفرسيتير، لان هذا السيت هذا كيبقى عاقل على لي بي ديال لو بروميير انغيسترمون، وكيولي يعطيك اكسي لي زارتيكل غراتويتمون اللي اصلا بحال نقولوا دايره معاها، دايره هاد سبرينغر لينك دايره شراكه مع يونيفرسيتي ديالك في كيلكو ريسورس. دونك تسجلوا في ليكول. اول تسجيل يكون في ليكول، وابري vous pouvez se connecter فيما بغيتو. دونك اول حاجه غادي نديرو هي مثلا نقلبوا هنايا. غادي نقلب ندير ان بتيت ريشيرش. كما كتشوفوا عطاني 5000 ريزولتا. غادي نقدر نختار باغ لو تيب دو كونتوني، سوا دو شابيتر، ارتيكل، ريفيرونس، ورك بوك ايتترا. غادي ندير باغ اكزومبل عطيني غير لي زارتيكل. نقدر صافي فوالا ها هو هنايا with article. نقدر نختار باغ ديسيبلين، computer science, engineering etc. sub discipline communication network, robotic etc. نقدر نختار aussi la langue. شوف هنا عطاني English les langues disponibles، l'anglais، German، Dutch، French. وطبيعة الحال لونجلي هي اللي كتاخد ديما حصة الأسد. نقدر ندير هاد القضيه ديال هنا. شنو قال لي هنايا؟ نقدر نحيد هاد القضيه ديال انه يعطيني غير لي ريزولتا اللي عندي لاكسي فيهم غراتويتمون، او اللي عندهم شراكه مع ليكول. شفتوا اشنو عطاني لي ريزولتا، وعطاني ديريكتومون داونلود بي دي اف بلا ما نشري لارتيكل. شتي واخا ماشي اوبن اكسس. هاد الريزولتا اخر هنايا الي اوبن اكسس، سيتادير الي غراتوي كما كان يعني دائما. نقدر نحيد هاد القضيه هادي باش يعطيني بزاف ديال ريزولتا كما كتشوفوا راه تضاعفوا. وغادي نشوف نختار اذا بغيت باغ اكزومبل واحد لارتيكل، بغيت واحد لارتيكل كي ني با غراتوي. نقدر ندير لوك انسايد باش كيعطيني غير واحد لا باج اولا دو، اون باج اولا دو، باش نقرا شويه على لارتيكل باش نعرف اذا عجبني نقدر نشريه. جيت اكسس كيقول لي خاصك تخلص، ولكن حنا ما غاديش نخلصوا. غادي نكليكو هنا على لو تيتر ديال لارتيكل، غادي يدخلني لواحد لاباج فيها لارتيكل. غادي ناخذ هاد الدي او اي ديالو اولا هاد الكود ديالو، غادي نحطو في السيهاب. صراحه واحد السيت فريمون ان سيت روس اللي كيعاوننا بزاف. غادي نحط هاد لو كود دو سيكوريتي برو، و فوالا كيولي عندي لاكسي غراتويتمون لارتيكل. فوالا نقدر نقراه ونتيليشارجيه فاسيلمون. ها هو تيليشارجي هنا فاسيلمون. نرجعوا دابا حنا للسيت ديالنا. نقدر هما لي ريزولتا اللي عطا. بوغ افيني بلوس لو ريزولتا نقدر ندير هنايا nearest first اولا oldest first، يعني نختار يديرني الترتيب باخر حاجه تبوبليات. شتي هنايا عطاني 2017. اولا نقدر ندير دات دو بوبليكاسيون، نختار بين دات تو دات. كما كتشوفوا انا عطاني لي ريزولتا بين 1986 و 2017. نقدر ندير باغ اكزومبل 2014 و لي باج كي اكزيست. نقدر ندير واحد الحاجه واحده اخرى اللي هي هذه ادفانسد ريسيرش
غنكليكي هنا وغنكليكي على ادفانسد ريسيرش وغادي نختار plus pour affiner plus le résultat soit with all of the words tous les mots sauf اولا هاد لا phrase exacte اولا un des mots اولا حيد ليا هاد لي مو اولا قلب لي غير في لو تيتر اولا هنا قلب ليا في السميه ديال ليديتور ولا السميه ديال لوتور وبيان سور ما بين دات و دات. وهنايا توجور كيعطيني واش بغيتي لي كونتوني سولمون اللي عندك فيه اكسي فيا لونيفرسيتي او لا. بطبيعه الحال حنا ما غاديش يكون عندنا مشكل اذا كان هذا السهاب. فوالا جو بونس هادشي اللي كاين بالنسبه لهاد سبرينغر لينك. استعملوه فعلا هو رائع وكيعطي دي ريزولطا دي زارتيكل كي سون فور و دو كاليتي وتقدروا تستعملوها في كوم ريفيرونس لي طرافو ديالكم. فوالا نتمنى تكون فدتكم. ما تنساوش ديروا سبسكرايب للقناه او لا ابوني باش يوصلكم كل جديد. الى اللقاء.